بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي ومتابعي، أهلا وسهلا بكم في حلقة خاصة بالتطورات التي حدثت في الفرق الأسبانية والإنجليزية، سيما بعد الميركاتو الماضي الذي انتقل فيها العديد من اللاعبين إلى فرق متميزة، خصوصا الفرق في الدوري الإنجليزي والدوري الأسباني، وبعيدا كذلك عن دوري الروشن. سنتكلم فقط في المجال الأوروبي. نبدأ من فريق برشلونة. بصراحة برشلونة أمس أمتعنا أمام ريال بيتيس. الكثير من الناس من المشاهدين سيما الذين هم منتسبين إلى مشجعي ريال مدريد يقولون أن ريال بيتيس فريق ضعيف، وأن برشلونة كان في يومه ربما مع التعاقدات الجديدة، وريال بيتيس كذلك لم يكن في المستوى، مع أن ريال بيتيس كان في السنوات الماضية عقدة حقيقية للأندية الكبيرة في الدوري الإسباني. ريال بيتيس الذي سبق أن تغلب على ريال مدريد، وسبق أن تغلب على برشلونة وأتلتيكو مدريد، وكان عقدة حقيقية للأندية. ربما أن ريال بيتيس لم يكن في مستواه البارحة، إلا أن برشلونة كان في قمة مستواه. لاحظنا أن هنالك القطعة المفقودة في فريق برشلونة أكملت بتواجد الظهير الأيمن جواو كانسيلو، الذي كان في أجمل حلة وفي أفضل مستوى أدى مع فريق برشلونة. بصراحة أمس استمتعت، والكثير من المتابعين سواء من مشجعي ريال مدريد أو برشلونة أو الفرق الأخرى العالمية، رأينا توليفة جميلة استطاعت تشافي أن يحصلها من تشكيلة جميلة جدا. استطاعت أن تخرج جواو كانسيلو وجواو فيليكس، وكذلك روميو، فرانكي ديونغ، عودة ليفاندوفسكي، استمرار فيران توريس، والهدف الذي سجله بعد غياب استمر لسنوات طويلة سيما من بعد رحيل ميسي، كانت آخر هدف سجله نادي برشلونة من ركلات ثابتة. نحن مع التشكيلة الحالية لبرشلونة بصراحة نستطيع أن نقول أن برشلونة سينافس بقوة على الدوري الأسباني، وهو أحد المرشحين الكبار كما هي العادة للظفر بهذا الدوري، وسينافس بقوة في دوري الأبطال. بعض المحللين يرون أن برشلونة لم يكن جاهز في السنوات الماضية، وفي هذه السنة ربما يتعدى دوري المجموعات، إلا أني أؤكد لكم أن برشلونة سيكون حصانا أسود، بل وفرس رهان في دوري أبطال أوروبا، والأيام القادمة ستثبت صحة كلامي. ريال مدريد يعاني كذلك من غياب سيما في الخط الهجومي مع إصابة فينيسيوس وعدم تعويض مكان كريم بنزيما. يستطيع أن نقول أن جود بيلينغهام لا يزال يقدم مستويات باهرة. سنشاهدها الليلة أمام ريال سوسيداد في مباراة قوية ومفصلية وملحمية، سيما في بداية الدوري عندما يصطدم فريقين ريال مدريد الملكي وكذلك ريال سوسيداد الذي يتمتع بنجوم كبار جدا، سيما المواهب الشابة كوبو الذي يقدم مستويات كبيرة جدا سيما أمام فريقه السابق ريال مدريد. الدوري الإنجليزي لا يزال تشيلسي يترنح وهو في المراكز الأخيرة، توتنهام عاد بالنمط أفضل، ليفربول محمد صلاح في المركز الثاني في الدوري بصراحة بمستوى نوعا ما مقبول. مانشستر سيتي هو الفريق القوي، وكذلك أرسنال القادر على المنافسة على جميع البطولات. هذا من وجهة نظري. بقية الفرق لا تزال تترنح في مستوياتها ما بين الهبوط والصعود، وكذلك ملاحظة مهمة جدا الأسطورة محمد صلاح الذي حطم الأرقام القياسية كلها لم يذهب إلى نادي الاتحاد، وكان رأيه أن يجلس في الدوري الإنجليزي لمزيد من الأضواء ومزيد من تحقيق الأرقام القياسية. رأيناه بالأمس يكسر رقم رياض محرز كأفضل صانع أهداف أفريقي في تاريخ الدوري الإنجليزي الممتاز. أنا لا أتخيل يوما من الأيام كيف سيكون فريق ليفربول بدون محمد صلاح. سيفقد الكثير من الوهج والكثير من القوة، وكذلك سيفقد ملايين المتابعين سيما من الجمهور العربي. إلى أن نلقاكم للتحليل في مباراة ريال مدريد وسوسيداد والمرشحين الجدد لدوري الأبطال والدوري الأسباني والإنجليزي. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.